السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ نبيل في امتحان جديد خاص بكونتابيليتي جينيرال. هذا الامتحان هو خاص بالناس ديال شعبة الاقتصاد في كلية الدورة الثانية لي زوبيراسيون كورونت. دونك غنحاولو ما أمكن أن نفهمو بارتي ديال لي زوبيراسيون كورونت. هذا امتحان كان تحط في المحمدية، الكلية ديال المحمدية في 2004، وكانوا فيه دي زوبيراسيون سامبل ولكن كيبغيو شويه ديال التركيز. عفوا. الوغ غنحاولوا اننا نخدموه بشويه بشويه لينا ونفهموا كل اوبيراسيون وكيفاش غادي نحطوها في الجورنال. نبداو على بركه الله. الوغ l'exercice numéro 1 عطانا entreprise Mobinens créée le 1 janvier 2000 est spécialisé dans la commercialisation des meubles en bois. Voilà, on a un tableau des effets. On a effet numéro 50, 52 et 54. La date d'échéance de l'homme et le montant. On a l'opération Lula. L'opération Lula, on a le 2, 6, la traite numéro 50, donc la traite numéro 50, est remise à l'escompte à la Banque Populaire. شنو درنا بهاد لا تريت؟ حطيناها على قبل ليسكونت، يعني ماشي حطيناها باش تونكيسا، ميمكنش نحطها باش تونكيسا دابا وهي باقا لا دات ديشيونس ديالها حتى لو 31 سات، وبالتالي حطيتها لاش؟ حطيتها على قبل ليسكونت، يعني حطيتها باش ناخد كريدي بها كضمانه، يعني داك المونطون اللي فيها انا كنحطو للبنكه والبنكه كتعطيه ليا، كتقول لي واخا انا غناخد من عندك هاد ليسكونط ونعطيك المونطون ديالها ونتسنى انا تتخلص. وبطبيعه الحال كاين فوائد وكاين غنشوفوا هاد المساله هادي لان ضروري ما غتكون عندنا في لوبيراسيون اللي غنديرو. الوغ في هاد الحاله شنو هي ليكريتور اللي غتكون عندي؟ انا درت غوميز ا ليسكونط، يعني ما حطيتهاش باش تونكيسا وباقي ما خديتش لاكسبتاسيون على ليسكونط، وبالتالي ما غيمكن ليا ندير والو في الجورنال. انا باقي ما عرفتش شنو كاين، واش غناخد ليسكونط ولا لا، وباقا ما غتونكيساش، يعني ما غندير والو. وبالتالي ليكريتور اللي غتكون في الجورنال على هذا الشكل، اوكين اكريتور، يعني ما عندي حتى شي اكريتور، كنكتب اوكين اكريتور، ما غندير والو في لو 2 6 ما عندي ما ندير. الوغ كنمشي l'opération الثانية لو 3 6 قالك لا تريت نيميرو 52، يعني لا تريت الثانية اي روميز ا ليسكونت ا لا بانك بوبولار، هادي حطيتها باش تخلص. علاش حطيتها باش تخلص؟ لان لا دات ديشيونس ديالها قريبة لو 12 6، دونك غنمشي كنحطها في البنكة باش تخلص. فوالا، دونك ليكريتور اللي غتكون في هاد الحالة شنو كنديرو في الديبي واحد الكونت اللي هو 5113 اللي هو effet à encaisser ou à l'encaissement. دونك كنحطوه باش ان كنديرو هادي باش ان ليفي خرج من عندنا وحطيناه باش يتونكيسا، كنديبيتيو هاد لو كونت effet à encaisser ou à l'encaissement. وهنا كان كريديتي، اش كان كريديتي؟ كان كريديتي كليون effet à recevoir. علاش؟ لان انا فاش خديت ديك لا تريت شنو درت في ليكريتور كون اكريتور؟ شنو درت في الديبي كليون effet à recevoir لان ليفي دخلات عندي، وفي الكريدي درت كليون. علاش؟ باش نسولدي الكليون، باش الكليون ما يبقاش عندي كريونس، ما نبقاش كنتسال الكليون، لانني انا خديت من عنده ليفي، وبالتالي كان كريديتي الكليون باش يتسولدا في الكونت شيماتيك، كيتسولدا بداك المونطون اللي كنت كنتسالو. دابا العكس، شنو كان عندي في الديبي فاش خديت ليفي؟ كان عندي كليون effet à recevoir. دابا في هاد الحاله ملي حطيتو انا في لا بونك باش يتونكيسا كيولي عندي في الكريدي، لانني خصني نسولديه، خصو ما يبقاش عندي، وبالتالي كان في الديبي في لو 3 6
غيولي في الكريدي. علاش؟ باش نسولديو ونحيدو. كنجيو بلان كونطابل وكنقلبو على داك لو كونت اللي سميتو كليون effet à recevoir. دونك فين هو كليون effet à recevoir؟ هو هذا كليون effet à recevoir 3425. دونك حنا كنمشيو بشويه بشويه لينا كيفاش كنقلبو في بلان كونطابل. دونك قلنا 3 5 ها هو معايا 3 4 2 5. هذا هو النيميرو دو كونت ديالو وكنكتبو انا حيت عندي هنا في الاكسل مصاوب الاكسل. اون فوا كنكتب الكونت كيعطيني هو السميه ديالو. دونك 3 4 2 5 هو كليون effet à recevoir. فاهمين؟ كليون effet à recevoir. كنجي كندير المونطون ديال ديك لا تريت. شحال كانت عندي المونطون ديالها؟ ها هي 52. المونطون ديالها هو 30000. الوغ كندير 30000 هنا وكندير 30000 هنا. دابا كليون effet à recevoir مبقاش عندي. علاش؟ لان ليسكونت خرجات من عندي، عفوا ليفي خرجات من عندي مشات لا بنك. في الليبيلي شنو كندير؟ كندير encaissement la traite, encaissement de la traite numéro 52. voilà. وكنجيو كنسدو عاوتاني باش نديرو اوبيراسيون تانية. دونك نمشيو نشوفو لوبيراسيون اللي من بعد. لو 5 6 نكتبو لو 5 6 هنا. لو 5 6 فوالا. شنو وقع في لو 5 6؟ قالك موبيلانس reçoit le bordereau d'escompte. فوالا. دونك جانا لو bordereau d'escompte de la banque populaire relative à la traite numéro 50. فوالا. شنو وقع في لو 5 6؟ جانا لو بوردورو ديال ليسكونت باللي راه البنكه قبلات ديك لا تريت اللي حطيناها ليها نهار لو 2، قبلاتها باش تعطينا داك لو مونطون اللي فيها داك ليسكونت. قبلاتها قالت لنا صافي راه غنعطيكم داك لو مونطون، مي بشرط هو انها غتاخد لو طو ديسكونت 12%، يعني غتاخد فائده ديالها 12% على كل من نهار خديناه. دونك غنحسبو من نهار حطيناه حتى نهار غيتخلص، غتاخد على داك الايام 12%، وعندها كوميسيون فيكس 20 درهم. ردوا البال ان اور تاكس تي في ديالها اللي هي 10%. بين قوسين نلاحظوا انهم قالوا بليس ان جور دو بايمون، يعني راه غتحسب زائد نهار، يعني داك الايام اللي عندك باش تخلص وتزيد عليها نهار. لا تريت نيميرو 54 sur Rachidi endossé sous jour à son ordre. فوالا. دونك هادشي اللي عندنا. شنو غادي نديرو؟ قلنا reçoit le bordereau. خدينا لو bordereau de la banque populaire relative à la traite numéro 50. دونك لو طو دابا خصنا نحسبو شحال من نهار، شحال من نهار عندنا باش تخلص هاد لا تريت. دونك امتى حطينا لو 2. دونك لو 2 شحال عندي انا في لو موا 6 فيه 30 جور. 30 جور غنقصو منها 2 حيت حطينا في لو 2. شحال بقات؟ 28 يوم. غنزيدو على نهار اللي قالولنا بلوس 1 جور. ها هو شحال بقات عندنا دابا في لو موا 6. يعني لا تريت غتضرب في لو موا 6 غتضرب 29 يوم عند لا بنك. متفقين؟ غتضرب عندهم 29 يوم زائد شحال بقى من نهار؟ بقى 31 جور ديال لو موا 7 بلوس 31. فوالا. دونك شحال عندي من نهار باقي باش تخلص هاد لا تريت؟ بقات 60 يوم. يعني 60 يوم البنكه غتاخد فائده على 60 يوم
وهي كتسنى باش تخلص هاد لاطخي. متفقين؟ 60 يوم. دونك 60 يوم كيفاش غنديرو لها في الحسي؟ كناخد القاعده اش كتساوي، اش كتقول لي القاعده؟ E est égal montant ديال l'escompte fois le taux fois nombre du jour sur 360. sur 360 يعني عدد الأيام على العدد الإجمالي ديال الأيام. كيفاش كنديرو لها الحساب؟ كنجي شحال لو مونطون، شحال عندي أنا هاد ليسكونت، شحال فيها؟ فيها 25000 درهم. دونك هي 25000 درهم فوا لوطو ديال البنكة، طو ديسكونت اللي عطاوني هو فوا 12% divisé sur 100. متفقين؟ شحال من يوم عندي؟ فوا 60 divisé sur 360 هي 500 درهم. دونك لي زانتيغي اللي عندي هما 500 درهم. فاهمين؟ دابا كيفاش غنحطوها في الجورنال؟ في الجورنال شنو قلنا عندنا؟ حطيت ليسكونت باش انني ناخد واحد الكريدي ديسكونت، وبالتالي الفلوس غادي تدخل ليا لا بنك. يعني البنكه ملي غتعطيني الفلوس ما تعطيهمش ليا في يدي، غتعطيهم ليا في لا بنك، غدوزهم ليا الكونت ديالي. يعني غادي يكون عندي كونت ديال لا بنك، البنكه غتاخد طريطات، غتاخد لي زانتيغي اللي هما حسبناهم دابا اللي هاد 500 درهم. دونك عندي انتيغي لي زومبرانتي ديت. عاوتاني غتاخد، قالت لي عندي واحد المونطون، واحد الكوميسيون فيكس، ها هي فين هي. دونك غتاخد 20 درهم سيرفيس بونكير. عاد كاينه التي في. دونك شحال عندي من الكونت غيديبيتا؟ عندي 4 ديال لي كونت، لا بنك، سيرفيس بونكير، انتيغي دي زومبرانتي ديت اي تي في. في المقابل غادي تكريديتا عندي كونت واحد هو داك الكريدي ديسكونت. دونك نمشيو نعمرو الجورنال ديالنا. قلنا عندنا لا بنك، دونك هي 51 41 51 41. عندي كريدي ديسكونت او سيرفيس بونكير. سيرفيس بونكير كنقلب على الكونت ديالو في البلان كونطابل. سيرفيس بونكير سيرفيس بونكير. دونك هي 7147 7147 61 عفوا 6147. دونك سيرفيس بونكير. عاوتاني عندي انتيغي دي زومبرانتي ديت 6311. وعندي TVA récupérable sur charge. Donc il y a 3. Donc TVA. Donc TVA récupérable. Donc il y a 3, 4, 5, 5, 2. 3, 4, 5, 5, 2. عاد عندي كريدي ديسكونت. كريدي ديسكونت هذا كاين في كونت تريزوروري. Donc crédit d'escompte 5520 غيكون في الديبي في الكريدي عفوا 5520. المونطون شحال هو 25000 25000
لي زانتيغي شحال لقيناهم 500 هما باقيين في الكالكولاتريس 500. سيرفيس بانكار شحال قالوا لي 20 درهم ياك كاينه 20 درهم. و التيفيا شحال؟ التيفيا غادي تكون هي هاد لانتيغي مع السيرفيس بانكار غنخلص عليهم التيفيا هي 520 هي 520 فوا 10%، لأن قالوا لي التيفيا هي 10%. شحال غتعطينا؟ هي 52 درهم. دونك دابا شحال غيدخل ليا للبنكة؟ بيان سور ما يدخلش ليا مونطون كامل، المونطون فيه اقتطاعات، فيه هادو كاملين اقتطاعات، وبالتالي المونطون غيكون هو 25,000 درهم موان هاد 20 درهم موان هاد 500 درهم موان هاد لا تيفيا 52 درهم. شحال كتساوي؟ دونك غيدخل ليا الحساب ديالي 24,428 درهم. متفقين؟ دونك لوبيراسيون اللي من بعد كنظن ان لوبيراسيون مفهومه. نمشيو لوبيراسيون اللي بعد. اللي ما فهمش يعاود يرد الفيديو بشويه بشويه عليه وراه غيفهم ان شاء الله. راه عندي 4 ديال لي كونت كيديبيتاو دائما كنديرهم في الديبي، هما لا بنك، سيرفيس بانكير، لي زانتيغي و لا تيفيا، و كنحط كريدي ديسكونت. دونك كيفاش كنحسبو هاد لانتيغي؟ راه شفنا هو اننا كناخدو هاد لو مونطون كنضربوه في لوطو اللي عطاتنا البنكة غتحسب لي عليه، اللي في هاد الحالة كان عندي هو 12%، وكنضربو في نومبر دي جوغ اللي عندي من نهار حطيت لا تخيط عند البنكة حتى النهار غادا تخلص، وكنقسم على 360. وكنشوف هنا لا تيفي عليهم بجوج، لا تيفي على السيرفيس بانكير وعلى ديك لانتيغي. دونك دابا نمشيو لوبيراسيون اللي وراها. لوبيراسيون اللي وراها شنو غيكون فيها؟ le 8-6 achat de marchandises 20 000 dirhams hors taxe, TVA 20%, Mobilins, Ondos, SC numéro 54. Voilà. Donc d'abord حنا خدينا شرينا مارشانديز ولكن خلصناها باش خلصناها بديك لا تريت ديال الرشيدي، لا تريت نيميرو 54 هي باش خلصناها. فاهمين؟ شريت سلعه ما خلصتهاش بالفلوس، خلصتها عندي واحد لي في محطوطه عندي في البورتفوي ديالي خلصت بها. دونك لونغيسترومون غتكون على هذا الشكل، هو انني شنو درت اشا دو مارشانديز. دونك 6111 اشا دو مارشانديز. اشنو درنا؟ خلصتها بافي، ولكن ديك ليفي ديال من؟ خلصتها بليفي ديال الكليان ديالي. الوغ شريت اشا خصني ندير لها حتى هي لا تيفيا. دونك لا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. دونك 3 4 5 5 تيفيا ريكوبيرابل. شنو كونتر اش؟ هادشي اللي درتو كونتر اش. خلصت هادشي بواحد ليفي عندي ديجا، دونك خلصتها بافي كليون ا روسيفوار. علاش خلصتها؟ علاش درت كليون افي ا روسيفوار وما درتش فورنيسور افي ا بي؟ لان الكليون، لان الفورنيسور ديالي ما خلصتوش بتخيط ديالي، خلصتو بتخيط عندي، وبالتالي كندير كليون افي ا روسيفوار. اما كون خلصتو بتخيط ديالي غندير فورنيسور افي ا بي، خلصتو بافي ديالي. اما انا خلصتو دابا بافي ديال الكليان ديالي، اندوسيت، وبالتالي اش كان اندوسي كليون افي ا روسيفوار
اللي كنديرها في الديبي باش نسولدي ديك ليفي اللي كانت عندي في الاول في الكريدي في الديبي. كنكريديتيها دابا باش نحيدها من الديبي، نخرجها عندي من البورتفوي. فاهمين؟ هاد ليفي اللي خلصت بها اللي هي نيميرو 54، شحال كان المونطون ديالها؟ 24,000 درهم. دونك خلصت ب 24,000 درهم. بشحال شريت انا؟ شريت ب20,000 درهم وخلصت لا تيفيا. دونك لا تيفيا هي 20%. دونك اش كتساوي لا تيفيا؟ هي هاد لو مونطون فوا 20% ديال لا تيفيا ديالي. 20% شحال غتعطيني؟ 4000. دونك هي هاديك 20,000 بلس 4000 غتعطيني 24,000. هنا لي بيلي كنديرو اندوسمون ديال لا تريت نيميرو 54. فاهمين؟ دونك كنجي لوبيراسيون اللي من بعد. لوبيراسيون اللي من بعد هنا شنو كان عندي عفوا بالنسبه للدات 8/6. دونك لو 8/6. هنا شنو عندي لا دات لو 8/6. دونك ميم دات عندي لو 8/6. شنو عندي في هاد l'opération قال لك reçu de la Banque Populaire l'avis d'endossement de la traite numéro 52. فوالا. دونك شنو قالوا لي؟ قالوا لي ان ديك لا تريت نيميرو 52 راه تخلصات. فاهمين؟ لا تريت راها تخلصات. يعني ملي كتخلص لا تريت كيدخلوا لي الفلوس لا بنك. شنو كندير في هاد الحاله؟ فلوس دخلوا لا بنك، يعني ما عندي حتى شي حاجه اخرى، عندي فلوس لا بنك دخلوا لا بنك، ولكن راه دخلوا بشروط، هو ان فخي دونكيسمون راه 10 دراهم اور تاكس. دونك شنو وقع هنايا؟ هو ان في لو 8/6 جاتنا واحد لافي باللي راه لا تريت ديالي نيميرو 52 اللي حطيت راه تخلصت. دونك فلوس دخلت ليا لا بنك. فوالا. شنو غنديرو في الجورنال في هاد الحاله؟ كنجي كنديبيتي لا بنك لان الفلوس دخلات لا بنك. هاد الفلوس اللي دخلات لا بنك راه دخلات بشروط، هو ان تقطعات منها واحد الفخي دونكيسمون اللي هي 10 درهم اور تاكس و تي في ا حتى هي 10%. دونك غادي تكون عندي سيرفيس بونكار لان فخي سيرفيس بونكار هي 6147. ثم عندي تي في ا ريكوبيرابل 3455. خلص على تي في ا. وشنو غادي يبقى عندي انا؟ شنو غادي ندير في الديبي؟ غندير افي ا لونكيسمون. علاش غندير افي ا لونكيسمون؟ لان هاد الكونت هذا ردو معايا البال، هاد الكونت هذا كان عندي في الديبي، وبالتالي مخصوش يبقى عندي في الديبي، خصو يتصولدا لان هاد الفلوس راه تخلصوا. يعني اش غيولي عندي 5113 5113 افي ا انكيسي او انكيسمون، لانه خصو يتصولدا، مخصوش يبقى عندي في الحساب. شحال كان لو مونطون؟ كان هو 30000. شحال البنكه خدات 10 دراهم فخي ديالها. ايطا تي في 10% هي درهم. دونك هنا الفلوس اللي غيدخلوا للبنكه شكون هما؟ هو هذا موان هذا
موان هذا شحال. دونك غتدخل لي البنكة 29989 درهم. لي بيلي غيكون هو افي دونكيسمون، افي دونكيسمون نيميرو. شحال نيميرو كان عندي معطونيش نيميرو، المهم افي دونكيسمون. فاهمين؟ كنتمنى ان ليكزارسيس يكون واضح. بالنسبه اللي ما فهمش مزيان يعاود يشوف لا فيديو او يخلي لي كومونتير نعاود نفسر ليه شنو وقع. دونك هادو كانوا دي زوبيراسيون سامبل اللي كانوا تحطوا. والى ليكزارسيس 2 ان شاء الله غادي نديروه في فيديو اخر باش ما نطولوش علينا لا فيديو، ونركزوا على التمرين بالتمرين كيف كنديروا دائما. الوغ الى الفيديو الثاني ان شاء الله. استودعكم الله.